والله ما ننساه، عشيري الأول والله والله ما ننساه، عشيري الأول ومحبته في قلبي ما تتحول، والله والله ما ننساه، عشيري الثاني ومحبته في قلبي ما تتحول. بيومي ما عادش بكري على الحفلة متاعي، حفلة حبيبة مسيكة في المسرح البلدي. هني حفلة، هني ليه الحفلة؟ كل مرة طلعت لي بطلعة، مرة عبد الحليم، مرة حبيبة مسيكة، مرة أم كلثوم. يا لطيف، كل مرة حكاية، ما عنديش زهر. يا مرة وتعداو عسكر الليل وقالوا annulé. باهي باهي، اسمعني، هات نتعدى المسرح البلدي، نبدل لك ال ticket وناخذ لك ال ticket نتاع أم كلثوم في القب. OK؟ بالمجد بيومي. اي. وانت وين ماشي؟ ماشي نخدم. بيومي انت تخدمه؟ مالا نقرا. تقرا في الليلة؟ لا عندي وتيت. بيومي ما تقوليش ما خديتش الباك لتو. يا ما انا نخلط عليها ال sixième معاك. هاي يا اسمعني، هاكا كاس الحليب الدافي نتاعك في الكوجين، اشربه وارقد. هاي حبيبي الاول ومحبته في قلبي ما تتحول، والله والله ما ننساه، خطرتش على بالك يوم تسأل عني. سي توفيق باعث ال clinique مول المول يعني، ولا كيما يسميوه ال personnel le caméléon، يموت على الفن و surtout إديت بياف، حسيلو artiste على حاله، تقول شي البي في زمانه، ملا ريشة عنده عارفي. عادي تلقاه متعنكش في شباك ولا في سلوم يصلح في السقف، المهم الفرنك اللي ماشي للصناع جيبه أولى بيه. سي توفيق عدى 8 سنين في غرونوبل يقرا في médecine، وكي يروح لتونس روح مفعم بالديمقراطية وحرية التعبير ويموت عن النقد، وهو ما هو فما نقد من نقد عاد، فما شكون يكثر لها. وكيما أغلب الديمقراطيين سي توفيق من البرة ديمقراطي ومن داخل ديكتاتور، ومن داخل ما عنده وين يدور الريح، أما يموت على الشكر والتمجيد. أما كان تغشش يحط الديمقراطية على شيرة ويخرج الدجاج الأكحل اللي فيه ويخدم الكروموزوم متاع العصب ويتشحط عرق الشر ويتحول لهتلر في زمانه. اسمع يا سيدك، جاو طلع phénomène عرفنا phénomène وسكت ما عندك مريض. باهي اسيا ملا كمل انت عمل fiche ات وانا باش نمشي نحضر les résultats نتاع ال bilan سي جلاله. عمل fiche ات ما فهمتش، كلينا ما نعجبش يموتوا على المسبوعه وقتها. ما تخافش عليه مسيو، قدرة ربي لاباس. سي واش عنده؟ Intoxication alimentaire. تعشيو في ال restaurant جديد اللي حل بجنبنا. جنان شنو تعشيتو؟ بيتزا. Apparemment فرحوا بيهم حطوا لهم زيت جبن، طلع فيست. Bon en tout cas كامل هنا لساعتين اخرين ما تحسنتش الامور نعملوا لهم lavage gastrique. D'accord. Bon تقدوا وحدك؟ T'es bien sûr. C'est bien. باهي. سوار عشت بيك لحظة. مدلي الهاريكو معليش. سوار يا اخي سي توفيق في باله بيه البارح ما خرجتش معكم en mission؟ ليه normalement ليه؟ شكون باش يقول؟ لا حبيت ثبت وكاو. ليه ليش؟ بيومي متعدي فليش؟ لا bonsoir، لا السلام عليكم، لا يمسيكم بالخير. والله ما شفتك. عندك الحق، ما ساعات نولي invisible انا. لشكون البيتزا؟ عشاء، ماني خرجت اليوم مزروب من الدار. صح عليك، انا قعدت بلاش عشاء، وصيتك نجلة على ساندويتش خي نسيت. باهي خذ morceau هاي. لا عاد ما يجيش ناكلك عشاك، تنزيد شوية نمشي ناخذ حاجة. تاخذ بركة. Bon مادام قلبك كبير ما نحشمكش، هاني باش ناخذ. في الشفاء. ما بنها منين هذه؟ بيتزارية حلت جديدة ورانا، قال لك اللي ياخذ 3 بيتزات يعطوه كعبة بلاش. ضعفي باش نولي cliente عندهم. نعم بو ريجي. وانا قنصت واحد خذا 3 بيتزات ونحيت له هذه بلاش. هيا خليني نركز مع البيتزا بتاعي بالشفاء. 3 بيتزا واحدة بلاش، حطينا باش ناخذ بيتزا. بيومي. اعطيني معك شوية بيتزا مان. شنو كل ما نجي نستقات تتلهمقوني؟ نهرب من اسيا تجيني انت يخم تعشى رايث. اش اسمه هذايا سي جلال؟ هذايا اسمه تسيب، اهمال، فوضى. بالله فسرني كيفاش فريق طبي يخرج من غير ما يكون معاه طبيب مباشر؟ والله سي توفيق باش نقول لك l'accidenté توفى قبل ما دخلت له l'équipe médicale. De toute façon ما كنت نجم نبدل شيء انا. من فضلك سي جلال، انا ما قلتلكش باش تحيي ولا باش تقتلوا، هذه سمعة ال clinique في الميزان. شكون هذا؟ ايش يعمل؟ يا ولد. نعم سي توفيق، عيط لي. اجي. ايش تعمل؟ نتعشى. هي بسم الله. تتعشى؟ معناتها عندي كافيتيريا ولا وكان انا هنا. شفت هذايا مثال من الاهمال اللي كنا نحكيو فيه. الطبيب يفصع وال ambulancier يجي لهوني باش يتعشى، ما ناقص كان بيع الكاكي. هيا برا اغسل لي l'ambulance وهي قريب باش تقول لك امان يجي اغسلني، ماكلتها الطبعة والغبره، نحب تولي تلمع كل مراية وتشوف وجهك فيها. الله يبارك سي توفيق. يلا ما تزرزقليش قدام ال clinique. والله حالي كل مرة وين نغيب لازم تدخل بعضها في ال clinique تولي فوضى وهمجيه. تبعنا سي جلال. نموت ونعرف شكون اللي قاعد يعاود لسي توفيق بالبي والتي شنو يصير في ال clinique. واه مش normal، الراجل عنده بث مباشر على اللي يصير نهار كامل. هو فما غيره كالقطعي شوقيه ما ريتوش من اللي يجي وهو لصق فيه. يا اخي شبيك اسيا لاباس؟ ما عيتي عامله فيا ما فهمتش مناش. بالك كليت حاجة ça va pas. بيوت شنو شوفير وطياب مش ياسر عليك؟ اختانا سليم. اسمع باش نحكي معاك sérieusement المرة ذي، ان شاء الله بركة ما تفهمنيش بالغلط. هاي تكلم تفضل. جا نهار اللي باش تاكد فيه الصحبة نتاعنا يا بيومي. ما هو لاباس. كلاب باش يقولوا لك صعيبة ما يا ودي كان حاجتك فلوس بيومي يسلفك، راه صاحبك راجل. كان جات حكاية فلوس بيومي. اسمع كي تكمل l'ambulance تعمل لي غسله الموتور. غسله الموتور؟ غسل الموتور؟ نجلة ما تقوليش حتى انت. اوه عليك. تعدتليش بال jus، كركشت في يدك قزوزه. سليم، رحيتها البيتزا؟ انت ماك تعرفني نموت على البلوشي. ما تقولوليش كليتو في ال restaurant جديد اللي حل بجنبنا. تي هذاك جاوني منه برشا des cas d'intoxication. كيف بيومي؟ وعليا. باهي شكون جاب لكم الماكلة؟ بيومي. بيومي؟ بسم الله عليك يا آسيا. آسيا ça va؟ شنوت؟ وانتي نجلة خير شوي. شنو العشت عليك لاني كامل سممته برجولية من الارهابي. ماستا راهي ماستا، هاي الناس اللي تبعث في العباد الحبس بالباطل. تيسي حرام عليك مسكين يا اخي، هو قال لهم كلوا لي عشية. حتى ظهر من قلبه. الو service d'urgence، تفضل. Oui هو السويد الحنين. اي فين خويا بالضبط؟ قالوا ايه. الو service d'urgence. باهي OK، نصيف ساعة نكونوا بحذاك. بيومي حضر l'ambulance، عندنا cas d'urgence. Cas d'urgence؟ Cas d'urgence واحد ما يرتاحش في ال clinique. تي انا بيدي في cas d'urgence. شبيكم؟ مش في بالي ناقصين واحد؟ هاي بيوم démarrer. يا ولدي مش على اليسار، على اليمين، على اليمين حسب ما نعرف. هوني بيومي هوني تي على اليمين. هكا تو فما ambulancier يا كنت frein هكا كسرت مراتي تو هكا. توفيق ألف مرة نقول لك نبدلوا الباتانات تاع ال frein وأنت تقول لي يا من عاش. يا ديما تجبد له حكاية يقول لك المصروف تاع ال clinique. حطيت اسم قرنا قريب يطق الراجل. لاباس انت في مخك هكا واقف في الكياس. Désolé انا نخدمكم واقفين بطبيعتكم. بيومي برا جيب ال brancard. الله يبارك. ما تتفجعوش انا لاباس، مازلت حي. وكان تحب ال princesse تعمل لي سكانير برضاها انا ما عنديش مانع. لا بشوية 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 بشوية. توا انت لازمك تقول لنا وين هي الدار المحنونه هذه، خلي نكملوا هالليلة الكلبة هذه. هكا ريت سي توفيق، هكا بديت تحس بينا، شفنا شنقاسيو عقبات الليالي. هاني رديتك فيها. هاي كدار هبطتها الكل. يا اخي مثبت انت اللي طلبتنا؟ بخصوص محاولة انتحار؟ محاولة انتحار الجماعي، الدار والدبش والمرأة والتلفزة، all inclusive. باهي باش نقعدوا في الكياس توا، هيا ورينا الدار وين خلينا ندخلوا. هاي allez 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 allez. شنو انت شبيك وحل فيه المفتاح؟ دارك هذه ولا مش دارك؟ يا خويا حل خلينا ندخلوا. اسمع انا راهو المفاتح نفد منهم، انا قلت لهم عملوه وستان شلبق وزوز. هيا وتحل وتحل سبحان الله سبحان الله. ريتو البلاصة هذايا توا، هذايا بلاص نتذكر امي قالت لي وقتها ولا طلياني 1830. بي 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 يهمنا في طليان ولا مالتي، ال appartement وينو؟ اي appartement هوني هوني appartement. يا حسرة يا حسرة على البلاصة هذيا، قبل كنا هوني تلاين فرنسيس مالتية، كان الخير كله هنا، كان كنا. امي تموت على الجو هذا، باش نجيبها ونسكنوا لهنا. ربي يزي يا بيومي، خرجني معاكم هالليلة، ديما هكا هذه urgence، هذه تو هذه urgence، ناس تحكي وتخرف ترى شنو. هاي زوز زوز هذه الدار، الدار هذه راهو ماماتي ورثتها من عند عزيزي، فهمت؟ باهي باهي ما عليناش، المرأة وين؟ هاي المرأة يا سيدي، هاي هنا المرأة. تخافوش ما تخافوش، normalement هذا اخر phase عندنا. قدم لكم my wife. هدي روحك مدام، سيس روحك بشوي. مش نقعدوا نتفرجوا؟ شو اسمها؟ شو اسمها؟ وين نعرف ايش اسمها؟ نادية، كان صدقني ربي نادية. شنو كي صدقني ربي يا اخي، ما تعرفش مرتك شنو اسمها؟ وين نعرف، انا نسيت، انا برشا معرسين. باهي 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 مدام نادية، ريض روحك يعيشك، احنا جينا لهنا باش نعاونوك راهو، ونوكل فما حاجة مقلقتك نجمو نخرجوا راهو. البوراس هذايا خرجوها عليا بكرش، والله لما نعرف سبب في روحي. بوراس؟ انا بوراس؟ تشبيهم يتبلاو عليا؟ ما يسالش يا بوراس، يا ما بيومي هز معونك واخرج هيا. باش يعقدوني، باش نهز معوني وخارج، ما عادش خاتم فيها. voilà، هاكا اللي طلبته الكل عملناه، وتوا باش تريض روحك ها، وخلينا نحكي بكل هدوء ونلقاو الحل اللي تحب عليه. هاتك السكينة عايش بنتي، يعطيك الصحة. voilà شفت هذايا باش يكون لكم درس في ال pratique de la négociation، فن التحضير النفسي للمريض، والفن هذايا اسمه فنان. هيا شوفوا توا الفازة هذه مدام. سي توفيق، سي توفيق. شو اللي صار؟ كنت تحكينا على التحضير النفسي للمريض. المرأة هذيك ويني؟ ما تخافش سي توفيق، عملت لها injection calmante ما تفيق منها كان غدوه الصباح. Normal docteur، accident de travail. شوية سي بيومي. ما عندك ما ريت سي توفيق، الليلة جاتك باللطف. نحن كل ليلة هك. والله لما تشوف نوصل لل clinique لما نطردكم الكل. والله كفاك. اي اي اي. حط العجل الصغير هاي. اي اي تسايس قطبت. اي الله الله الله. اي يا سواك مش خليني وحدي. ان شاء الله لاباس. بيومي سواك بيومي. يا احلى équipe médicale، vraiment وحدكم تجيو من غير ما عندكم حد. يا اخي شخاف ما سمعتش. مراد مراد وين؟ قمت انت صحيح. هاي انا جيت انا جيت. Oui اسيا. Oui سوار وينكم يا اخي؟ قولها نجيب لك بيتزا في ثنيتي. قل لي يا اخي ما زلتم ما وصلتوش؟ ليه وصلنا وهنا مروحين توا كان ال clinique. واه مالا شبيه الراجل يقول لي ما جاوش. انا هو الراجل ما هو اللي مرته تحب تقتل روحها، كنا بحذاه توا. اي هذاك هو. شي شغلته في الدار؟ شنو هذا؟ شنو؟